هاليك يا اخو، normalement يبان وجهو مليح يا هاليك. الطفلة خرجت تفطر، فتحت الباب هكذاك برك، دخل الزربة كان يعس فيها، خرجت تشري قرعة ما برك. الحانوت جاي في دراريا يا اخو. طوبة يا اخو، دير لك الصرف، انا ما يدير الصرف. يزيد يخرب في الصرف. هكذا يدير الصرف، يخير في الصرف. يخير في الصرف. او يدير في الخشان. تاع 20,000 هاتو. كسلكت يا عمنا. بطا حلوة مفتاحها.